Allah, Allah, Ya Allah, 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 Ya Allah, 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 Ya Allah, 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 Ya Allah. Ar-Rahmanu Ya Allah, Ar-Rahimu Ya Allah, Al-Maliku Ya Allah, Al-Quddusu Ya Allah, As-Salamu Ya Allah, Al-Mu'minu Ya Allah, المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، المتكبر يا الله، الخالق يا الله، الباري يا الله، المصور يا الله، الغفار يا الله، القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، العبيد يا الله، الباسط يا الله، الحافظ يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله، العظيم يا الله، الغفور يا الله، الشكور يا الله، العلي يا الله، القدير يا الله، الحفيظ يا الله، المقيت يا الله، الحسيب يا الله، الجليل يا الله، الكريم يا الله، الرقيب يا الله، المجيب يا الله، الواسع يا الله، الحكيم يا الله، الودود يا الله، المجيد يا الله، الباعث يا الله، الشهيد يا الله، الحق يا الله، الوكيل يا الله، القدير يا الله، المتين يا الله، الولي يا الله، الحميد يا الله، المحسي يا الله، المبدي يا الله، المعيد يا الله، المحيي يا الله، المميت يا الله، الحي يا الله، القيوم يا الله، الواجد يا الله، الماجد يا الله، الواحد يا الله، الأحد يا الله، الصمد يا الله، القادر يا الله، المقتدر يا الله، المقدم يا الله، المؤخر يا الله، الأول يا الله، الآخر يا الله، الظاهر يا الله، الباطن يا الله، الوالي يا الله، المتعالي يا الله، البر يا الله، التواب يا الله، والمنتقم يا الله، العفو يا الله، الرؤوف يا الله، ملك الملك يا الله، ذو الجلال والإكرام، المقسط يا الله، الجامع يا الله، الغني يا الله، المغني يا الله، المعني يا الله، الدار يا الله، النافع يا الله، النور يا الله، الدار يا الله، النافع يا الله، النور يا الله، الهادي يا الله، البديع يا الله، الباقي يا الله، الوارث يا الله، الرشيد يا الله،
الصبور يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله الله